محمد اوزين، نعطيك سؤال شوية شخصي. مرحبا. انت خليتي سؤال ما عطيتيش. جا ميسي لطنجه، بانت لك البنيوته ديالك ديتيها تصور معاه. ومالك ديك البنيته هي ماشي مغربية؟ مغربية. انا قلت لهم شوف، انا قال لي شي واحد، قلت لهم شوف راه ميسي اللي عنده الزهر. الله ودي. طبعا لان بنيتك الله يطول ليها في عمرك. ما درتيش فيها السياسة. ماشي بنيتي، شوف ماشي بنيتي، ميسي عنده الزهر، خرج la pelouse وهو في يديه واحد الفتاة مغربية كتحمل في الدم ديالها العراقة والحضارة والأصالة والإرث ديال البلد كبير. علاش بالضبط السي أوزين؟ المغرب. علاش بنتك قلقتي صحاب الريال؟ في خبارك ما درتيش فيها وزير. كيفاش؟ قلقتي الناس ديال الريال، قالوا ها الوزير بنته البارسا، اذا partie prenante. هما البنت الوزير ماشي مغربية. خصك تراعي هذه القضية اللي كاينه. ما غتسقطش عليها الحق، بلاتي ما غتسقطش عليها بنت الشعب وعندها الحق. كتبغي البارسا. شكون هي؟ البنية. بسرعة بسرعة، ولكن بنت الوزير. عندي واحد السؤال بغيت. حيت بنت الوزير. علاش الوزير زعما غادي ديروه انتم تقراو هذه القراءة هكا؟ علاش هذيك البنت هذيك راه بنت الشعب قبل تكون بارا ولد الشعب وكيمثل الشعب وفي خدمة الشعب. ولو ما كانش باها وزير ما غتكونش شي حدا ميسي. يعني خص اللي بغى يتصور مع ميسي يكون ولد اوزين. ما عرفتش واش كاع اللي تصوروا معاه كلهم والديهم وزراء. وفي ذاك النهار بالضبط. انا كنعرف واحد القضية، عرفت انا بعدا بلاتي واحد القضية، هذاك النهار تصوروا مع 10 ولا 20 دري كلهم تصوروا معاه والديهم ماشي bien sûr حيت وزير. انا بغيت نستغرب.